شكلت معركة بدر الكبرى علامة فارقة في التاريخ الإسلامي، عززت مكانة المسلمين حينها وسددت مسيرة الدعوة النبوية. لكن الكثيرون لا يعرفون عن المعركة سوى ما يعرض عنها في المسلسلات التاريخية والأفلام السينمائية، كفيلم الرسالة لمخرجه مصطفى العقاد ذائع الصيت، فضلا عن القليل الذي يذكر في المناهج الدراسية التاريخية والدينية. لكن الحقيقة أن معركة بدر كانت حافلة بالتفاصيل الغريبة والمثيرة والمغيبة. فلا يعرف كثيرون مثلا أن المسلمين خرجوا إلى بدر ليس من أجل قتال قريش بل لغرض آخر، ثم ترتب أمر الحرب بعد الخروج. كما أن قليلين يعرفون أن قريشا نفسها قررت التراجع عن المعركة والعودة، ولكن أحد قادتها أصر في اللحظات الأخيرة على الذهاب إلى بدر فكانت الحرب. كما أن عددا من أقرباء النبي وخاصته كانوا في صفوف قريش في تلك المعركة، ومنهم عمه العباس وابن عمه عقيل بن أبي طالب وزوج ابنته زينب. كما لا يعرف كثيرون كيف تعامل النبي مع جثث قتلى قريش بعد انتهاء المعركة. كل ذلك وغيره من الأحداث التي سمعت عنها ولم تسمع سنذكرها هنا بتفصيل مشوق. ينقل الطبري عن رواة عن هشام بن عروة عن أبيه أنه في السنة الثانية للهجرة كان أبو سفيان بن حرب عائدا من الشام في تجارة لقريش، ومعه ما يقرب من 70 تاجرا قرشيا. وكانت طرق التجارة القادمة من الشام إلى مكة لا تبعد كثيرا عن المدينة المنورة، والتي كانت حينها مقر إقامة النبي وجيشه من المسلمين، ذلك الجيش الذي صار للتو يغزو القبائل المجاورة ويحارب المشركين هنا وهناك. فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بقافلة أبي سفيان دعا أصحابه وقال لهم: هذه عير قريش فيها أموالهم فاخرجوا إليها لعل الله ينفلكمها. فخرج بعض القوم ولم يخرج آخرون، لأن المهمة لم تكن سوى الاستيلاء على قافلة أبي سفيان، ولم يكن من الوارد مطلقا اندلاع حرب أو مواجهة كبيرة مع قريش. وكان عدد من خرج مع النبي إلى بدر 313 رجلا وفقا لبعض الروايات. وكان أبو سفيان يعلم خطر مروره قرب المدينة المنورة، فما أن دنا منها حتى صار يتحسس الأخبار ويسأل من لقي من الركبان خوفا على أموال الناس في قافلته، حتى بلغه ما كان يخشى أن محمدا قد استنفر أصحابه لك ولعيرك. فما كان من الرجل إلا أن أرسل ضمضم بن عمرو الغفاري إلى قريش مستغيثا بهم: إن محمدا وأصحابه معترضون لكم فأجيروا تجارتكم. وحين علمت قريش بالخبر وفي القافلة رجال من معظم قبائلها وفيها أموالهم وتجارتهم، نفروا لنجدتها متجهين إلى بدر، حتى يقول الطبري أن جميع رجال قريش إما خرج إلى الحرب أو أرسل من ينيب عنه، وأن أبا لهب عم النبي أرسل بالنيابة عنه العاص بن هشام بن المغيرة. ولم يكن النبي حينها يعلم بخروج قريش لمواجهته، وتوجه إلى بدر كونها المحطة التي كان يفترض أن تمر بها قافلة أبي سفيان، بيد أن أبا سفيان وحين علم بخروج النبي غير المسار واتجه في محاذاة الساحل مبتعدا عن بدر. وما أن وصل النبي قريبا من بدر حتى أرسل الزبير بن العوام مع مجموعة من المقاتلين إلى بئر بدر، وهم لا يعلمون حتى ساعتها أن قريشا خرجت لهم، فوجدوا غلمانا كانت قريش أرسلتهم أمامها ليأتوها بالماء من بدر، فهرب الغلمان إلا واحدا من بني الحجاج أسود، أخذوه وأقبلوا به على النبي، وكانوا يعتقدون أنه من قافلة أبي سفيان جاء ليرد الماء، ولم يكن أحد يظن أنه من جيش قريش الذي خرج إلى بدر. فصاروا يسألونه عن قافلة أبي سفيان وطريقها، والغلام ينكر ويقول لهم: أنا لست من القافلة، أنا من جيش قريش. فيكذبونه ويضربونه ويقولون له: إنما تكتم عنا أمر أبا سفيان وأصحابه. فصاروا إذا قال لهم الغلام: هذه قريش قد أتتكم، ضربوه، وإذا قال هذا أبو سفيان تركوه. وكان النبي قريبا منهم يصلي ويسمع ما يدور مع الغلام، وحين انصرف عن صلاته قال لهم: والذي نفسي بيده إنكم لتضربوه إذا صدق وتتركوه إذا كذب. قالوا: إنه يحدثنا عن قريش قد جاءت. فرد النبي: لقد صدق، فقد خرجت قريش تجير ركابها. فدعا النبي الغلام فسأله عن أمره، فرد الغلام: إنه من قريش ولا علم له بأبي
أبي سفيان وقافلته، فسأله: كم عدد القوم؟ قال: لا أدري والله، هم كثير. قال النبي: فمن أطعمهم أول من أمس؟ فسمى الغلام رجلا، فقال النبي: فكم ذبيحة نحر لهم؟ قال: 9 ذبائح. قال: فمن أطعمهم أمس؟ فسمى الغلام رجلا، قال: كم أطعمهم؟ قال: 10 ذبائح. حينها قدر النبي أن عدد القوم يتراوح بين 900 إلى 1000 رجل، وقيل أن العدد الفعلي كان 950 رجلا. وهنا جمع الرسول أصحابه وقال لهم: أشيروا علي أيها الناس، وهو يقصد بذلك الأنصار، لأنهم حين بايعوه بالعقبة فإنما بايعوه على حمايته داخل المدينة المنورة لا خارجها، وكان هاجس النبي أن الأنصار غير ملزمين بالسير والحرب معه خارج مدينتهم. وهنا رد عليه سعد بن معاذ وهو من سادة الأنصار قائلا: والله لك أنك تقصدنا يا رسول الله. قال: أجل. قال: فقد آمنا بك وصدقناك وشهدنا أن ما جئت به هو الحق، وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة، فامض يا رسول الله لما أردت، فوالذي بعثك بالحق إن استعرضت بنا هذا البحر فخذته لخضناه معك، ما تخلف منا رجل واحد، وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا، إنا لصبر عند الحرب صدق عند اللقاء، لعل الله يريك منا ما تقر به عينك، فسر بنا على بركة الله. فسر النبي بذلك وقال: سيروا على بركة الله وأبشروا فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين، والله لكأني الآن أنظر إلى مصارع القوم. وهنا فقط عقدت النية لحرب قريش بعد أن كان خروج القوم لقطع الطريق على قافلة أبي سفيان والعودة بها مغنما. وفي الجانب المقابل فأن أبا سفيان أرسل رسولا آخر إلى قريش يخبرهم بأنه حول مسار قافلته ونجا بها، ووصل رسوله إلى قريش وهي قد خرجت فعلا في طريقها إلى بدر. فقال لهم الرسول أن أبا سفيان يقول لكم إنكم إنما خرجتم لتحموا عيركم ورجالكم وأموالكم، فقد نجاها الله فارجعوا. فرد أبو الحكم وهو الذي نعته الرسول بأبي جهل وهو من سادات قريش، رد قائلا: والله لا نرجع حتى نرد بدرا فنقيم عليها 3 وننحر الجزر ونطعم الطعام ونسقي الخمور وتعزف علينا القيان تسمع بنا العرب فلا يزالون يهابوننا أبدا، فانظروا. ومضت قريش حتى نزلت في العدوة القصوى من الوادي، وكان النبي قد استولى على بئر بدر وبنى حوضا للماء لا يصله رجال قريش. ويقول الطبري أن عتبة بن ربيعة وهو من كبار سادات قريش كان على جمل أحمر، وأن النبي رآه من بعيد حين وصل جيش قريش إلى بدر، وقال عليه الصلاة والسلام: إن يكن عند أحد من القوم خير فعند صاحب الجمل الأحمر، إن يطيعوه يرشدوه. وكان عتبة ممن يفضل العودة بلا حرب، وقال لهم قبل المواجهة: أني أرى قوما مستميتين لا تصلوا إليهم وفيكم خير، يا قوم اعصبوها اليوم برأسي وقولوا جبن عتبة، ولقد علمتم أني لست بأجبنكم. وفي رواية أخرى أنه قام في القوم خطيبا وقال: يا معشر قريش، إنكم والله ما تصنعون بأن تلقوا محمدا وأصحابه شيئا، والله لئن أصبتموه لا يزال رجل ينظر في وجه رجل يكره النظر إليه، قتل ابن عمه أو ابن خاله أو رجلا من عشيرته، فارجعوا وخلوا بين محمد وبين سائر العرب، فإن أصابوه فذاك الذي أردتم، وإن كان غير ذلك ألفاكم ولم تعرضوا منه ما تريدون. وسمع أبو الحكم حديث عتبة فذهب إليه وقال له: أنت تقول هذا؟ والله لو غيرك يقول هذا لعظفته، لقد ملئت رئتك وجوفك رعبا. واتهمه بأنه يخاف على ابنه الذي كان في صفوف المسلمين، ويقصد به أبو حذيفة بن عتبة الذي كان مع جيش المسلمين حينها. فرد عتبة: إياي تعير يا مصفر أسته، ستعلم اليوم أينا أجبن. فخرج عتبة للمبارزة مع أخيه شيبة بن ربيعة وابنه الوليد بن عتبة، ودعا إلى المبارزة. فخرج له من المسلمين فتية من الأنصار هم عوف بن الحارث وأخيه معوذ بن الحارث وعبد الله بن رواحة. فسألهم عتبة: من أنتم؟ فذكروا أسماءهم. فرد عتبة قائلا: أكفاء كرام، إنما نريد قومنا. ثم نادى مناديهم: يا محمد أخرج إلينا أكفاءنا من قومنا. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم كل من عمه حمزة بن عبد المطلب وابني عمه علي بن أبي طالب وعبيد بن الحارث. ويقول الطبري أن حمزة لم يمهل شيبة فقتله قبل غيره، ثم قتل علي الوليد، واختلف عبيد وعتبة بينهما ضربتين كلاهما أثبت صاحبه.
فانقض حمزة وعلي على عتبة بأسيافهما فقتلاه. واندلعت الحرب، وكان ذلك صريحة 17 من شهر رمضان، وكان النبي يحرض القوم ويحثهم ويقول لهم: والذي نفس محمد بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة. فقال عمير بن حمام: وفي يده تمرات يأكلهن بخ بخ، فما بيني وبين أن أدخل الجنة إلا أن يقتلني هؤلاء. ثم قذف التمرات من يده وأخذ سيفه فقاتل القوم حتى قتل. وهذا يعكس الحالة المعنوية المرتفعة للمسلمين آنذاك في مقابل حالة من الاستهتار والتهاون من قبل قريش، وكانت تلك من أهم أسباب نصر المسلمين. فقتل من قتل من صناديد قريش، وأسر من أسر. وقتل في المعركة أمية بن خلف على يد بلال الحبشي، وقتل بالمعركة أبو جهل إذ أصيب بداية على يد معاذ بن عمرو بن الجموح، ثم عاد عليه بعد ذلك معوذ بن عفراء فضربه وسقط على الأرض، وبقي حيا بين الجرحى حتى انتهت المعركة. فمر به عبد الله بن مسعود وهو في آخر رمق، فوضع رجله على عنقه، وحينها قال أمية لعبد الله: لقد ارتقيت يا رويعي الغنم مرتقا صعبا، ثم نحره بالسيف. كما قتل في المعركة زمعة بن الأسود وأبو البختري بن هشام ونبيه ومنبه بن الحجاج، وجميعهم من رؤوس قريش وأسيادها. ينقل الطبري عن الرواة أن الرسول وبعد انتهاء المعركة أمر بأن تلقى جثث قتلى قريش في بئر بدر، وقد ألقوا فيها إلا أمية بن خلف، فقد انتفخت جثته في درعه ولم يتمكنوا من إخراجه، فألقوا عليه التراب والحجارة حتى توارى. ولما ألقيت الجثث في البئر وقف النبي عليهم وقال: يا أهل القليب، أي البئر، يا أهل القليب، هل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعدني ربي حقا. فقال له أصحابه: يا رسول الله، أتكلم قوما موتى؟ قال: لقد علموا أن ما وعدتهم حق. ويذكر الطبري أن العديد من بني هاشم من عمومة النبي وأصهاره كانوا في جيش قريش حين خرجت للحرب، وبينهم عمه العباس بن عبد المطلب وابني عمه طالب بن أبي طالب وعقيل بن أبي طالب أخوي الإمام علي، فضلا عن ابن عمه نوفل بن الحارث وزوج ابنته زينب أبو العاص بن الربيع. أما طالب بن أبي طالب فقد رجع في منتصف الطريق حين جاء رسول أبي سفيان يخبرهم بأنه نجا بالقافلة ويطلب منهم العودة، لكن البقية استمروا وشهدوا معركة بدر وهم في صف قريش لا في صف المسلمين. وينقل الطبري عن الرواة عن ابن عباس قوله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه حين دارت المعركة: إني قد عرفت أن رجالا من بني هاشم وغيرهم قد أخرجوا كرها لا حاجة لهم بقتالنا، فمن لقي منكم أحدا من بني هاشم فلا يقتله، ومن لقي العباس بن عبد المطلب فلا يقتله، ومن لقي أبا البختري بن هشام بن الحارث بن أسد فلا يقتله. وأبو البختري هذا هو ابن عم السيدة خديجة زوجة النبي، وكان أول من نقض صحيفة المقاطعة التي فرضتها قريش على النبي في مكة، بيد أن وصايا النبي تلك أثارت حفيظة بعض المسلمين، لا سيما وأن لديهم أقارب وأبناء عمومة في الصف المقابل عند قريش. ومن بين الذين أساءتهم تلك التوصيات أبو حذيفة بن عتبة بن ربيعة، وهو حينها كان في صف المسلمين، وقد رأى أباه عتبة بن ربيعة سيد قريش يقتل في المبارزة في بداية المعركة، فقال: أنقتل آباءنا وإخواننا وعشيرتنا ونترك العباس؟ والله لئن لقيته لألحمنه بالسيف. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل يقول لعمر بن الخطاب: يا أبا حفص، أما تسمع إلى قول أبو حذيفة يقول: أضرب وجه عم رسول الله بالسيف؟ فقال عمر: يا رسول الله، دعني فلأضربن عنقه بالسيف، فوالله لقد نافق. ويقول الطبري أنه حين بلغ أبو حذيفة غضب الرسول أبدى ندمه. ونقل الطبري عن الرواة عن عمر بن الخطاب أن بدرا انتهت بمقتل 70 رجلا من قريش وأسر 70 آخرين، وكان بين الأسرى العباس عم النبي. ويقول أنه لما أمسى القوم بعد يوم بدر والأسرى محبوسون في الوثاق، بات النبي عليه الصلاة والسلام ساهرا أول ليلة، فقال له أصحابه: يا رسول الله، ما لك لا تنام؟ فقال: سمعت تضور العباس في وثاقه. قال: فقاموا إلى العباس ففكوا وثاقه فنام رسول الله. وينقل الطبري عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للعباس حين انتهى به إلى المدينة وهو أسير لديه: يا عباس، أفدي نفسك وابني أخيك عقيل بن أبي طالب ونوفل بن الحارث. فاستجاب العباس وفدى نفسه
وابني أخيه بالمال. كما أن بين الأسرى أبو العاص بن الربيع وهو زوج زينب بنت النبي، وكانت زينب ما تزال على ذمته مقيمة معه في مكة رغم أنها أسلمت وهو على شركه. فأرسلت زينب إلى أبيها فدية زوجها مال وقلادة، وكانت القلادة قد أهدتها لها أمها خديجة. فلما رأى النبي القلادة رق قلبه وقال للقوم: إن رأيتم أن تطلقوا لها أسيرها وتردوا عليها الذي لها فافعلوا. فقال القوم: نعم يا رسول الله. فأطلقوه وردوا عليها الفدية. كما أن النبي قتل في طريق العودة إلى المدينة 2 من الأسرى. الأول هو النضر بن الحارث، قتله علي بن أبي طالب، ثم أمر الرسول بعد ذلك عاصم بن ثابت بقتل الأسير عقبة بن معيط. وكان عقبة هذا قد آذى النبي حين كان بمكة وبصق في وجهه ذات مرة.